شفنا الارك كوسينوس ارك سينوس ارك تانجنت وارك كوتانجنت الجراف تبعهم كمان والدومين واتسترا. هلا فيكم ما تحفظوا الجراف تبع هدول الاربعه، يعني الارك كوتانجنت ارك تانجنت والارك كوسينوس ارك سينوس، فيكم تطلعوهم من السيركل تريجونومتريك. اوكي كيف؟ بذكركم لاكس ديزيكس هو الكوسينوس نكون الكوسينوس اكس اذا بدكم او الكوسينوس، وهون السينوس. خلص بلا ما احط كوسينوس اكس كوسينوس وسينوس. اوكي دونك وقت احكي ارك كوسينوس اكس بذكركم ارك كوسينوس ارك سينوس ارك تانجنت وارك كوتانجنت سون دي انجل، الجواب انجل. الكوسينوس شو هن لي فالورات اللي ممكن ياخذهم؟ يا 1 هون يعني يا موان 1، ها هن لي فالورات اللي ممكن ياخذهم الكوسينوس. كوسينوس اكس اللي كومبريز انت موان 1 لكن الانجل بين وين وين؟ يا حوا بين هون وهون، يعني 2 0 جوسكا بي رح يطلع معي تو لي فالور بوسيبل دو كوسينوس. 0 بيرجع سوري 1 0 موان 1. دونك من ورا السيركل تريجونومتريك اول شيء بعرف انه الارك لكان كوسينوس اكس appartient à 0 بي. اوكي على 0 هو 1، على البي سور 2 سي 0، على البي سي موان 1. دونك كمان من ورا السيركل تريجونومتريك بعرف انه سي ديكرواسون. اوكي هي بالنسبه للارك كوسينوس. دونك هيك فيكم اذا ما حافظين الجراف فيكم تو سامبلومون من السيركل تريجونومتريك واصلا اقصر الخبريه. وتذكروا الكوسينوس مثل الكوتانجنت اثنيناتهم مبلشين بالكو اذا بدكم. دونك الكوتانجنت كمان رح تكون ديكرواسونت وكمان رح تكون 0 بي، بس الارك كوتانجنت كمان ديكرواسونت والكوتانجنت ديكرواسونت والكوسينوس ديكرواسونت. اذا ذاكرين الفونكسيون والفونكسيون ريسيبروك نفس الشيء، اذا الاساسيه ديكرواسونت الريسيبروك كمان ديكرواسونت، بس سي اوفير منا فيرمي. ليه؟ الكوتانجنت سي كوسينوس سير سينوس، دينوميناتور ما فيه يكون زيرو، مشان هيك على الزيرو والبي سي اوفر. بنروح للسينوس. سينوس هي لاكس لي زيغريك. كل الفالورات للسينوس سي كومبري انتر موان 1 اي 1، هون موان 1 وهون 1. هلا بتاخذوا الارجيومون برينسيبال، يعني كيف؟ هيدا السنس من الموان بي سور 2 مش بي سور 2 لل 3 بي سور 2. اذا ذاكره صح كان اسمه الارجيومون برينسيبال، اذا غلط صلحوا لي ماني ذاكره شو التيرم تكنيك. دونك بما انه هون موان 1 وهون 1، دونك هيدي الريجيون بيطلع لي تو لي فالور بوسيبل دو سينوس. اوكي وبتتذكر بيجكتيف هتكون، يعني ما في اخذ كل السيركل لانه ما اضطرت بيجكتيف. دونك الارك لكان سينوس اكس من وين لوين؟ من موان بي سور 2 لل بي سور 2. اسكالي كرواسونت او ديكرواسونت على الموان بي سور 2 هي موان 1، هون صارت 0 وهون صارت 1. دونك الارك سينوس اكس سي كرواسونت، السينوس اكس كمان كرواسونت، ارك تانجنت كمان كرواسونت، التانجنت كرواسونت. وين الارك تانجنت كمان بدها تكون اوفر. دونك الارك تانجنت رح تكون بين الموان بي سور 2 بي سور 2 لانه مثل الارك كوتانجنت الدينوميناتور ممنوع يكون 0، دينوميناتور هو الكوسينوس، دونك مشان هيك سي اوفر. اوكي دونك هيك بتحفظوا اذا بدكم الارك سينوس ارك كوسينوس ارك تانجنت ارك كوتانجنت. ودانيال ريمارك بهيدا الريزومي اذا لاحظتوا حطيت لكم هون الدومين تبعهم، ما ضروري تحفظ انا بالنسبه لي انتم عارفينهم. اوكي دونك ما تقعدوا ترجعوا تحفظون اذا انتم فهمتوا كيف بتجيبون. رح اعطي بس اكزامبل واحد والبقوه نفس الشيء. الارك اس اش هيدي هينه، لان الاس اش اذا ذاكرين هي هيك. دونك الارك اس اش توجور ديفيني مشان هيك ار. بينما الارك سي اش بنتذكر السي اش، سي اش ديكرواسونت كرواسونت. دونك الارك اس اش بس لهالميله اذا راسمينها يعني بتطلع هيك. اذا بدي ارسم الارك سي اش دونك الاكس اذا ذاكرين هذا البوان 0 1، دونك هذا البوان سي 1 0. دونك ارك سي اش اكس elle est définie si x supérieur ou égal à 1. اوكي ليه هون في ستريكتومون؟ لان لا ديريفي اذا هيدي 1 موان 1 0 راسين دو 0 انديترميني، ديريفي مالنا ديفيني على الزيرو بس. اوكي مش انه حيه اصلا الديريفي سي انفيني، بونت سي انفيني طالعه هيك. اوكي دونك بس كرمال هيك اذا هي سوبيريور وايجال نحن بنعرفها. ليه عم بتصير ستريكتومون بالارك سي اش؟ بس لانه الديريفي بتبطل ديفيني. هون اصلا بار ديفو الارك كوتانجنت منها ديفيني.
اوكي. وبذكركم ان في دو ميثود لاعرف شو الدومين، يا اذا رسمتوا الارك سي اش او اذا ما رسمتوها بذكركم انتم نقوا الميثود اللي بدكم اياه. في تو سامبلومون اعكس الاكس والايجريك، يعني هيدي هي الارك سي اش، سوري هيدي هي السي اش اكس. اذا بدي اعرف الدومين دو ديفينيسيون للارك سي اش اكس، نحن قلنا بس هالبارتي تقدر اعمل لتكون بيجكتيف، لان هون ديكروسانت كروسانت بقلبهم، هي بتصير ايجريك هيدي بتصير اكس. دونك شو الدومين دو ديفينيسيون؟ من هون وطلوع الاكسات صاروا ها، وهالفالور سي 1. دونك x supérieur ou égal à 1 domaine de définition للارك سي اش x. برجع بعيد، لا الديريفي منا supérieur ou égal tout simplement ما عندها valeur lorsque x égale à 1. في شي كيستيون قبل ما نروح للتي دي؟